قالت لها اسمع راجل، عايشه الدرويشه راها جات وهاشا قالت لنا. بوا قال لها ناضت تخرف تاني دروك، هذا عام عايشه الدرويشه. ما قالت له ما نعرف، هذه راها كي الهامة كل يوم تلغى علينا وكاع اللي قالته صرا. قال لها راكي تشوفي انا كاش نهار جاو عندي ولا طبطبوا عليا؟ ما جاوش، ما ندي بنتي حتى البلاصة ما عيات فيهم. ما قالت له صحة، اروح نبلعو ونروحو نباتو عند اختك. قال لها ما نبات حتى عند واحد. بوا مسكين ما يبغيش كاع يخرج في الليل من الدار ويبات برا، يليق يبات في داره. قالت له صح، اروح نوصلوها عند عمتها ونرجعوا. قال لها والو. قالت له صح ندوها عند اختي على خالتي زعما. قال لها راني نقول لك بنتي ما تبات حتى عند واحد، ولو كان تبات برا الدار وما تباتش بنتي معايا كاع ما يجينيش الرقاد. ما قالت لها شا غادي نقول لك، ها راهي قاعدة عندك وصاي. تعشينا وجينا في بلايصنا. ال chambre اللي كنت نرقد فيها انا غير حدا تاع ما وبا وخاوتي ملهيه. بدا با من بلاصته يعيط لي بختة بختة. قلت له واه با. قال لي رقدي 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 بكري، ما تقعديش قاعدة، وغدوه ان شاء الله الصباح نديك انتي وامك عند خالتك. قلت له صح با ان شاء الله. رقدنا، داتنا عيننا ولا ما داتناش، رقدوا كاع صحاب الدار ولا ما رقدوش، حتى سمعنا الطبطيب مع الوحدة تاع الليل. با ناض يرجف وامه بدات تخبط وتبكي، وغير بصوت خافت ما تبكيش بال fort، وتخبط في فخادها وتقطع في شعرها. قالت له جاو يدو بنتي، ويلا داو بنتي قالت له نشتكي بيك ونقول لهم بواها ما بغاش يهربها. با قالها صح غير سكتي، غادي نحلو ونشوفو شكاين. جا با رايح يحل، فات على ال chambre تاع خاوتي وقف في الباب وقعد غير بيديه وعينيه يخزر فيهم ويدير لهم في الاشارات زعما سكتوا وما تتحركوش، كاش لي يخرج من هذا البيت. راح بوا حل عليهم السلام عليكم السلام. قال له الحاج جينا اليوم ندو بناتكم باش يعاونونا في الطبخ والغسيل. با قال له بنتي ما راهيش هنا، داتها خالتها جات وداتها معاها، قالت هي مات ونرجعها، ومن راكم مستحقينها غدوه ان شاء الله نروح نجيبها. ضحك واحد فيهم، ضحك حتى سمعناه، مش نابرنا سمعناه يضحك. وقال له الحاج احنا ما راناش نقولوا لك بنتك وين راها، رانا نقولوا لك عيط لها ندوها معانا. وفاتوا زوج زدموا في با طيحوه في الارض وجاو للشنابر قعدوا يحوسوا عليا. غير دخلوا ال chambre اللي نرقد فيها لقاوني مجمعة، زعما حنا قلنا رانا في الامان، با يهدر ويقول ما راهمش هنا وصاي. حكمني واحد من يدي ونوضني قال لي يلا ستري روحك وزيدي معانا. شنو نقول لكم، هذيك اللقطة نعيا نوصف فيها وما قدش نوصفها لكم، قتلني الخوف، ما في حاله وخاوتي متخبيين في ديك ال chambre وقاعدين كيما وصاهم با، وفوتوني على با وهو طايح عند الباب كيما صدموا فيه طيحوه قعد طايح. الخلعة الدهشة، من جيت خارجه انا نشوف فيه وهو يشوف فيا وعينيه معمرين بالدمعه، وما دارت حاله ضربها واحد بصفعه وقالها روحي الصوت نتاعك عورة، علاش راكي دايرة الحس كيما هاك؟ وما دخلت من الخوف وحلحلوني انا، داوني ديك l'auto الباشي، لقيت ربعه تاع الشيرات، وحده كانت تقرا معايا وزوج كانوا عزبات كبارات علينا وقاعدين في الدار ما يقروا ما والو. هادوك لقيتهم اكثر مني، اللي تبكي، اللي ضاربينها بصفعه في الوجه خدها احمر، اللي دامرينها في ديك الباشي طايحة على كتفها ما قاداش تنوض. حالتنا حاله ديك الليلة. داونا هذيك l'auto تمخض فينا وتهز فينا يمين يسار. طلعنا لواحد البلاصة ما على باليش، المسافة كانت بين وبين، ما بعيدة بزاف ما قريبه بزاف، بصح الباشي والليل والظلمة، وزيد كي يكونوا في طريق القودرون يطفوا الضوء ويمشوا غير بشوية. ما عرفنا رواحنا رحنا لا من ديك الجهة ولا من ديك الجهة. وصلنا كانت قريب 3 تاع الصباح، لقينا الحركة في داك الجبل، الناس يباتوا قاعدين، واحد يدور من الاخر يدور من لهيه، حتى الدراري الصغار ومشي راقدين يستنوا فيهم في داك الجبل، نساء ورجال مخصصين، 4 تاع الرجال و3 تاع النساء، هذوك مختصين في الغنيمة. الرجال يستلموا الرجال اللي يجيبوهم تما يعذبوهم ويقتلوهم، والنساء يستلموا النساء. هادوك 3 نساء كي دايرين، شابات الله يبارك، بصح الحالة مبهدله. قال لنا يالله نتوما شيرات زيدوا مع فلانه وفلانه وروحوا. رحنا دخلونا لديك البلاصة، هذاك الفراش مدقلص التراب، زعما العصر الحجري. وصاي ريحت مع دوك البنات اللي داوني معاهم.